الجيش قرب كل شيء كيغوت. إنا لمدركون، إنا لمدركون. موسى عليه السلام كيجاوبهم كلا إن معي ربي سيهدين. سبحان الله، اليقين والتوكل شيء عظيم. طبعا إنسان عادي المعادلة ما كتخرجش. الجيش مورانا والبحر قدامنا، فين غادي نمشيو؟ أن فرعون بدا كيقرب والناس كلشي كيقولوا صافي غادي نموتوا. أن الله سبحانه وتعالى أوحى إلى البحر باش إذا تكلم موسى عليه السلام يسمعوا، وأوحى إلى موسى عليه السلام أوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر. هنا موسى عليه السلام قرب من البحر، جبد العصا ديالو وضرب البحر ضربه وحده، وبدا البحر كيتفتح. حجب العظيم يقال والله اعلم انه تفتح 12 ديال الطرقان، وجات رياح عظيمه ونشفت الارض كامله.